بيدخل هيون في منافسة مع غول شبح وبيهزمه. بتبدأ مهمات الطابق الثامن وهي انه يهزم 10 جنود اشباح من كل قبيلة وياخد الأوسمة بتاعتهم، وبعدها يواجه القائد القبل العظيم وبيفوز هيون وبيطلع الطابق التاسع وبينجز المهمات اللي مطلوبة منه برضه، وبعدها بيجهز نفسه علشان يطلع للطابق العاشر. وفي الوقت ده بتكون مجموعة من ضباط النقابات الكبرى بتخطط علشان تقبض عليه، وبيقوم الراجل يقول لهيون: اهلا بيك في متجرنا، احنا واخدين جائزة احسن جرعة في الطابق العاشر، اتفضل اتفرج على بضاعتنا. انا عندي قوة الكيمياء علشان كده بعرف استخدمها في حاجات كتيرة، لكن مهارتي قليلة جدا ان استخدمها في قتال، علشان كده انا بصنع الجرعات دي بنفسي، وواثق ان في يوم من الايام النقابات الكبيرة هتضمني ليها. فبيبص هيون على المكان وبيقول لنفسه: انا شايف ان ده مستحيل يحصل بالنسبة لمستوى جرعاتك. وبيقول للبائع: مستحيل يكون اللي في الصندوق ده كمان جرعات. فبيرد البائع يقول له: ايوه اللي معايا هنا كمان جرعات بس فاشلة. وبيقول هيون: خلاص انا هشتري منك كل اللي في الصندوق ده. فبيرد البائع يقول: بس دول ما يسووش اي حاجة، انا ممكن اديهم لك لو عايز، بس مش هقدر اعوضك بعدها عن اي حاجة هتحصل لك، ادفع لي 200 نقطة بس وقول لي عايز توصل الجرعات لفين. وبيقول له هيون: لا انا هشيلهم بنفسي. وبيفتح هيون كيس الكنز بتاعه وبيحط فيه الازايز، وفي الوقت ده بيبدأ البائع يبص لهيون بنظرات شريرة، وبياخد هيون الجرعات وبيمشي يروح يرتاح شوية. وبالليل بعد ما بينام شوية بيكون بيتمشى ومعاه ديوك وبيقول: أنا حواسي بقت أحسن من بعد ما صحيت. ديوك البائع بيراقبنا صح؟ وفعلا بيطلع البائع واقف مستخبي وبيراقبه، وبيقول لنفسه: أكيد اللي معاه ده كيس كنز، أنا لازم أراقبه علشان أعرف مكان سكنه فين. وطبعا لما بيحس هيون بوجوده بيختفي من قدامه، فبيروح البائع يدور عليه وبيقول: هو راح فين؟ انا استحاله اضيعه، انا عامل صفقه مع واحد من دايسونغ انه هيضمني ليهم لو عرفت مكان الراجل ده. ولما بيسمعوا هيون بيقول لنفسه: كنت عارف ان ده هيحصل، بس مين اللي طلب منه يبلغ عني؟ بس اكيد الموضوع مثير، علشان كده لازم ابطل اظهر الحاجات اللي معايا قدام الناس في المستقبل. وبيطلع الراجل يجري وهو بيقول: انا لازم ابلغ عنه الاول قبل ما حد يعرف، وكمان ممكن اديهم من جرعاتي واكيد هيضمني ليهم بعد ما يشوفوا مهاراتي. فبيقول هيون لنفسه: انا لازم اقتله، بس انا كده هاخد لقب قاتل وده هيكون خطير جدا، بس هو قال انه هيديهم من جرعاته وده لوحدها كفايه هتتعامل معاهم. وبنروح للي جينمو وهو بيقول: يعني انت بتقول انك شفت راجل معاه حقيبه كنز؟ فبيرد البائع يقول: ايوه، واتاكدت بنفسي كمان لانه اشترى مني 20 جرعه وحطهم فيها. وبيقول له لي جينمو: وعرفت هو قاعد فين ولا لسه؟ فبيرد البائع يقول: انا كنت براقبه بس هو اختفى فجاه. فبيقول له لي جينمو: اختفى؟ يعني عرف ان في حد بيراقبه، الشخص ده ممكن يكون كيم او بويتي، خلاص روح دلوقتي وانا هبقى ابعت لك بعدين. وبيقول له البائع: انا عندي حاجة كمان، الجرعات دي انا صنعتها يدويا وكنت بتمنى انكم تتعاونوا معايا. فبيرد لي جينمو يقول له: لو كان الشخص اللي انت بتقول عليه هو نفس اللي احنا بندور عليه هنبقى نفكر في الموضوع. وبيمشي البائع وبيقوم لي جينمو يبص على الجرعة اللي سابها وبيقول للمساعد بتاعه: انا مش واثق في الشخص ده. فبيرد لي جينمو يقول له: بس انا متأكد انه مش بيكذب، وزي ما توقعت هو لسه في الطابق العاشر، وكمان انا عارف البرج كويس، هو هيفضل هنا فترة علشان ينجز شوية مهام. واول ما بيفتح الجرعة بيتعصب وبيزعق ويقول: هات لي الشخص ده حالا. وبنروح للمكان اللي قاعد فيه هيون وهو بيقول: انت تعبت بجد امبارح يا ديوك، بس حاجة كويسة انك تساعد مش كده؟ وبنعرف ان انفتح صفحات جديدة وهم اللعاب السام اللي له قدرة على معالجة الجروح، وكمان بقى بيطلع نار من بقه وكل يوم قوته هتزيد اكتر، والوقت اللي هيموت فيه المالك هيتعاد احياء ديوك في مكان تاني امن، وده بفضل الجرعات اللي اخدها من البائع. وفي الوقت ده بينشر بويتي وبيقول: انا سمعت ان في ناس بتحاول تساعدني في اغتيال كبراء النقابات، انا مقدر تعاطفكم معايا بس البرج مكان للعيش بامان. وهنا طبعا بيكون قصده ان البائع عايز يسمم مسؤول الاعدام بالجرعات اللي معاه،
وبينزل هيون علشان ينجز المهمة اللي طلبها منه ريلكا قبل بداية الحدث. وهو ماشي بيسمع الناس بيقولوا إن في حد حاول تسميم مسؤول الإعدام، والناس كلها رايحة دلوقتي علشان تشوف احتفالية الخروج، وهو حدث بيتقتل فيه اللاعبين لحد ما عملتهم تخلص. ولما بيسمعوا هيون بيقول لنفسه أنا كده خطتي نجحت، وبيروح هو كمان علشان يشوف الاحتفالية. وبيكون لي جينمو بيقول للبائع لو قدرت تتغلب عليا هعفيك من كل اللي عملته. فبيرد البائع يقول له أنا بريء وما عملتش حاجة، دي مؤامرة. وبيقول له لي جينمو يبقى هعدمك دلوقتي، وبيقتله، وطبعا بيتعاد إحياؤه مقابل العملات. وبيقول هيون لنفسه بغض النظر عن حجم النقابة بس هم ملهمش الحق يعملوا كده، وكل ما ابص للشخص ده وهو بيتعدم بيتقطع قلبي، بس هو بيستحق اللي بيحصل له. وبيطلع هيون الطابق ال11 علشان يعمل اللي طلبه منه ريلكا، وبيبدأ يقتل في التعابين لغاية ما بيجمع عدد جلود اللي طلبها منه ريلكا، وبيصنع من التعابين دي حاجات واللي تعتبر منتجات الوحوش الثانوية، وهي مهارات ممكن ياخدها عادي زي مهارة الاستدراج والتدمير أو أسلحة ومصنوعات يدوية. وبيقول هيون أنا لسه في حاجة كمان هجيبها من هنا، وهي كتاب المهارات، واللي أول ما بيمسكه بياخد قوة مقاومة الأسلحة النارية والسم. وبيقول هيون بما إنها مهارات سلبية يبقى أكيد هتتطور بشكل تلقائي لما أكون في مكان سخن. وبيفتح الرسائل بيلاقي إن لسه لعق مقدمة رأسي وفقدت شعري في الطابق ال9، وبيتراهنوا مين اللي هيوصل الأول للطابق ال10. وبعدها بيطلع هيون الطابق ال12 وبيخلص على كل الوحوش اللي فيه، وبيمسح الطابق بالكامل. ولما بيخلص بيطلع الطابق ال13 واللي كله عبارة عن بركان. وبيكون الوقت اللي لازم يقضيه في الدور ده هو 8 ساعات. وبعد ما بيقتل شوية وحوش بيقابل التنين الناري المدرع، وبيقول لنفسه أنا إزاي ههزم الوحش ده؟ كل اللي أقدر أعمله هو إن أستخبى في مكان واستنى ال8 ساعات يعدوا، بس أنا محتاج جلده يبقى لازم أواجهه. وبيلاقي التنين راح يشرب من الحمم البركانية، وبيقول لنفسه ده كده فرصتي، وبيجري عليه علشان يقتله. وبعدها بيصحى من النوم مخضوض وبيقول أنا كده مت. وبيفتكر اللي حصل له قبل ما يموت، وهو إنه بعد ما ضرب التنين ضربة كان مراهن بيها على كل الأسلحة اللي معاه، والضربة دي ما أثرتش فيه بأي حاجة، والسيف اللي معاه اتكسر. وبعدها التنين داس عليه ومات. وبيقول له النظام تحية للمتحدي الطائش، أنت أخدت 1000 نقطة. فبيقول هيون لنفسه هو عنده دفاع ممتاز، حتى اللكمة النارية ما نفعتش معاه. أنا دلوقتي لازم أفكر في حل، وكمان لازم ألاقي سلاح مناسب. أنا جات لي فكرة. وبيروح للفندق اللي موجود فيه الكيلدرز، وبيقول لديوك أنا هسيبك هنا وهاجي أخدك بعد ما أخلص شغلي. وأول ما بيدخل بيلاقي ريلكا وبتقول له أنت جيت في وقتك، إحنا كنا ليه بنتكلم عنك؟ فبيرد يقول لها ريلكا أنت قلتي إنك عايزة ديوك، خلينا نراهن عليه وعليا كمان. وبتقول ريلكا يعني انت قصدك انك عايز تراهن على الضفدع ده وتاخد سيف يكون من الفئة بي علشان تقتل بيه التنين الناري المدرع؟ فبيرد يقول لها ولو ما قدرتش انجز المهمة في الوقت المحدد هتاخدي ديوك وكمان هرجع لك السيف. فبتضحك ريلكا وتقول له انت مش حاسس بالعار؟ انت عايز تستلف سيف من نفس الشخص اللي اداك المهمة؟ وبيقول لها الكيلدرز انا بجد ما شفت الشخص زيه. فبترد تقول له ده بجد تافه، كم واحد انجز المهمات اللي اديتها ليهم لحد دلوقتي؟ وبيقول لها الكيلدرز ولا واحد. فبيقول لها هيون انت حطيتي المهمة دي علشان تجمع الحاجات اللي انت عايزاها، بس انت من 10 سنين ما جمعتش اي حاجة، بس انا الوحيد اللي هقدر اكمل المهمة دي. وبيرمي لها قطعة قماش جواها حتة من جلد التنين الناري المدرع، وبيقول لها مش ده قشر التنين اللي انت عايزاه؟ فبيقول الكيلدرز خلاص انا موافق. فبترد عليه ريلكا تقول له انت قصدك ايه؟ وبيقول لها الكيلدرز استني بس واسمعيني، الحته دي من القشر اتشالت بالقوه، هو بس محتاج مساعده صغيره وانا متاكد انه هيقدر يكمل المهمه. فبيقول هيون ناوي تعمل ايه دلوقتي يا ريلكا؟ وبتطلع ريلكا سيف نار الصقيع المجدد من المستوى ايه. فبيقول هيون لنفسه مستوى ايه؟ انا محظوظ جدا. وبتديهوله ريلكا وبتقول له انا دلوقتي هديك السيف ده وهاخد الضفدع بتاعك كرهان، وبما انك ممكن تستغل الفرصة دي وتاخد السيف وتهرب فانا هعتبرك موافق وهاخد بالي كويس منه، والمدة المسموحة تأجر السيف لمدة اسبوع واحد، وكل اللي محتاج تعمله انك تجيب لي قشر التنين الناري المدرع، ولو عملتها هديك السيف ده هدية، ولو فشلت او هربت انا هاخد الضفدع ده.
فبيرد هيون يقول لها وانا موافق، بس انت متأكدة ان السيف ده متين وقوي؟ وبتقول له ريلكا انت شايف بعينك ده استحالة يتكسر مهما حاولت. وبيقول هيون ديوك انا هرجع لك بسرعة ما تقلقش. ولسه هيمشي بينده عليه الكيلدرز وبيحدف له كتاب مهارات الذبح، وبيقول له احنا مش عايزين قطعة واحدة ملهاش لازمة، علشان كده خد ده معاك وافتكر مش فاضل وقت كتير على الحدث. فبيرد هيون يقول شكرا ليك وبيمشي. وبيقول الكيلدرز انا ما كنتش متوقع انك هتديهوله، ما تبقيش عاطفية. وبيرجع هيون للطابق الثالث عشر وبيكون واقف تعبان جدا وبيقول لنفسه صعب جدا افضل في مكان سخن قوي زي ده، انا اللي مخليني صادم هي قدرتي على مقاومة النار، بس استحالة اقدر اهزم التنين ده، علشان كده هحاول اجيب قطعة واحدة بس من قشره. وانا قرأت في المنتدى ان في قطعة واحدة في نص رقبته وهي الوحيدة اللي بارزة واسمها يوكرين، ومن السهل اشيلها وهو بيشرب الحمم البركانية. ودلوقتي جه الوقت علشان ابدأ خطتي، يلا بينا. وبيستخدم دبوس زيادة القوة ونرد الحظ وبينط ويطلع على ظهره وبيغرز السيف فيه، بس بيقع على الأرض وإيده بتتحرق. وبيقول لنفسه بس المهم ان حطيت السيف في رقبته زي ما قرأت، ولازم اميل السيف للناحية التانية علشان اخرج القشرة، ودي اسمها استراتيجية القلعة. انا متأكد ان هاخد القشرة المرة دي. وبينط يتشقلب في الهواء وبيستخدم اسورة زيادة القوة والقاذفة النارية، بس التنين بيتحرك وبيقع هيون على الارض وبيقول انا كده هموت. وبيطلع يجري والتنين وراه وبيفضل يجري لحد ما بيتعب وبيقف يستخبى ورا صخرة وبيقول لنفسه انا مش هقدر اجري كل ده، ودلوقتي خلينا نشوف مين اللي هيفوز، انت يا سحلية انا هاخد قشرتك دلوقتي. فبيروح التنين وبيقرب منه جدا وبيروح خلاص هياكله، فبيستخدم هيون خاصية تلاشي الضباب وبيختفي من قدامه وبيطلع على ظهره، وبيستخدم بعدها لقب مستدعي الليل، فبيتفعل الليل الوهمي وبتزيد تعزيزاته وبيبدأ يحرك السيف، بس التنين بيفضل يتحرك، فبيستدعي هيون السفاحين وبيطلب منهم انهم يشوشوا على التنين لغاية ما يخلص، بس للأسف السيف بيقع منه والقشرة خلاص قربت تطلع. فبيقول لنفسه انا استحالة اضيع الفرصة دي مني، وبيستخدم ايده علشان يشد بيها القشرة لغاية ما ايده بتتحرق لدرجة ان هدومه بتتحرق كلها، بس بيفضل ماسك في القشرة لغاية ما بيطلعها، وبكده بتكون اكتملت مهمة ريلكا. وفي ساحة المعركة في المنطقة الآمنة اللي في الطابق العاشر بتكون خلاص المعركة هتبدأ وناس كتيرة جدا موجودين، وبيكون في شخص قاعد وسط الناس وبيقول لنفسه دي فرصة كويسة قوي علشان الاقي ناس اقوياء بسعر رخيص، ولو قدرت اعتمد عليهم هجندهم مهما كلف الموضوع. وبيكون لي جينمو واقف فوق هو وواحد كمان، وبنعرف انه سي هايوك ضابط من نقابة الكسوف، وبنعرف انهم هما الاتنين على طول بيفوزوا في الحدث. وبيقول لي جينمو زي ما توقعت بالظبط معظم اللي موجودين من مسؤولين النقابات. فبيرد سي هايوك ويقول بس احنا بالطريقة دي احتمال قوتنا تتكشف. وبيقول لي جينمو الشعور اللي حسيته لما كسبت اول مرة كان عظيم جدا مش ممكن تصدقه. فبيرد سي هايوك يقول له انت طول ما انت متمسك بذكريات الماضي كده مش هتتطور، وهيجي يوم وهيفوز عليك حد من المبتدئين، كل زملائنا ترقوا وانا كمان هيجي اليوم اللي هترقى فيه، وعلشان تترقى انت كمان لازم تعمل المهمة اللي انطلبت منك قبل كده، وهي انك تقبض على فقدت شعر عايش او ميت. وبيقول له ليه جينمو واكيد هو مش غبي بس اكيد هو موجود في الساحة هنا. وبيطلع الكيلدرز وبيقول احنا كده هنبدأ بالنهائيات قريب، شكرا ليكم. وبيجي هيون جاري علشان يلحق الحدث قبل ما يبدأ وهو معاه قشرة التنين الناري المدرع، وبيروح يزق في الناس علشان يدخل وبيلبس القناع علشان يدخل وبيقول انا اكيد اللي هكون الفائز. وبيقول الكيلدرز قبل ما نبدأ المسابقة هنعلن عن المتأهلين في التصفيات النهائية وهم 15 متأهل، وهيتقسموا المتأهلين لمجموعتين A و B. وبيقول هيون لنفسه وانا اكيد في المجموعة B، وبكده لو فزت مرتين هتأهل مباشرة للنهائيات، انا بجد محظوظ. وبيتضايق الناس جدا وبيقعدوا يقولوا هما مش كان 14 جه منين الواحد ده غش. فبيستخدم الكيلدرز معاهم قدرة الصمت الأقصى وبيقول لهم احنا مش بنقبل أي شكاوى وده قرار احنا أخدناه بعد الفحص الذاتي. وبيبطل القدرة وبيقول بس مع كده هيكون غش فعلا لو صعدت من غير أي عقوبات مش كده؟ وبيقول الناس أيوة لازم يبقى في عقوبة.
فبيتضايق هيون جدا وبيقول لنفسه هو ازاي هيفرض عليا عقوبة، ده كده خيانة. وبيرد الكيلدرز ويقول ما تخافش، انا مش هفرض عليك عقوبة كبيرة، انا هبيع واحدة من مهاراته هنا، ده هيكون كفاية مش كده؟ وبيقول هيون لنفسه أكيد أنت عندك خطة يا كيلدرز، عادة بيكون موجود من 3 ل4 مهارات في الطابق العاشر، ولو اتقفلت مهارة واحدة هيتبقى 3 مهارات، بس أنا على عكس الناس العاديين، ولو نقصت مهارة واحدة مش هتفرق معايا، كل المنظمين والموهوبين لازم يرجعوا خطوة قدامي، خلينا نختار مهارة واحدة نبيعها. وبيقول كيلدرز وعلشان الخصوصية مش هنبين اسم المهارة اللي اختارها، بس هنبين فئتها ومستواها، والفئة E مستوى 4. وبيسخر الناس منهم وبيقولوا دي أكيد أعلى مهارة عنده وكده هو خسران، وبتطلع المهارة دي هي مهارة الرؤية الليلية، وسلطة الكيلدرز بتمنع استخدام السلطة دي في المسابقات. وبيقول كيلدرز ودلوقتي خلينا نبدأ النهائيات، اللاعبين اللي ندهت اسمهم يجوا هنا الساحة علشان نبدأ. وبيظهر صورة شخص على الشاشة، ولما بيشوفوا الناس بيقولوا هو مش ده الشخص اللي كانوا بيقولوا عليه ضابط التنظيم القادم لنقابة الكسوف يون كاي هاك، وخصمه هو صاحب الاسم الطويل فوفو. وبيقول فوفو لو فزت في الرهان هستخدم أمنيتي علشان أتعشى أنا والأميرة مع بعض. فبيقول هيون لنفسه لا ما تقولش إن الغبي اللي لابس أخضر ده هو فقدت شعري، هو إزاي لحق يوصل للطبق العاشر وأنا بنجز المهمات في نقابات كتيرة هنا، ليه سمى نفسه بالاسم ده؟ كويس إن ما استخدمتش اسمي الحقيقي هنا، وفي ثواني بيعرف الناس كلها إنه هو فقدت شعري. وبيقول هيون لنفسه دول اتعرفوا عليه بسرعة جدا، بس أكيد هو هيعرف يسيطر على الموقف، هو ليه بيبص لي كده؟ وبعدين بيقول له فقدت شعري، انت رائع جدا وكمان قوي. فبيرد هيون يقول له شكرا ليك. وبيكون فقدت شعري لابس ملابس ضيقة فئة سي مستوى 3، وهي قوتها ومهارتها هايلة. وبيقول له يونكاي انت شكلك زي المهرج كده ليه؟ وكمان هو انت خادم الأميرة الجميلة؟ فبيرد فقدت شعري يقول له هو انت كمان بتحب الأميرة الجميلة؟ وبيقول له يونكاي انا كمان عايز اقابلها علشان أأمن منصبي. فبيرد فقدت شعري يقول له زي ما توقعت الأميرة فعلا مشهورة. وبيقول كيلدرز المباراة بدأت، وفي ثواني بيختفي فقدت شعري وبيظهر في وش يونكاي، وبيقول له انت حر لو عاوز تقابلها، بس انا الوحيد اللي هقابلها هنا. وبيضربوا ضربة اقصاء المنافس في وشه، فبيقع يونكاي على الارض وبتنتهي الجولة الاولى، وبيكون الفائز هو فقدت شعري. ولما بيشوف هيون مهاراته بيقول لنفسه ده ممتاز جدا، انا كده لازم اكلمه بعد المباراة. وبيكون فقدت شعري عمال يتباهى بعضلاته وبيقول انت شايفاني يا اميرة، انا مستني مكافئتي. وبيقول لي جينمو انا مش قادر اصدق ان يونكاي خسر، الواد ده طلع اقوى بكتير من الشائعات. فبيرد عليه سي هايوك يقول له في الحالة دي اعتقد اننا مش هنقدر نمسكه بسهولة. وبيقول لي جينمو انا ما كنتش متوقع كده، بس اعتقد اننا لازم نهاجمه بعد المباراة لانه هيكون مرهق، ووقتها هقتله بسهولة، مش قادر استنى لغاية ما ادمر وش الغبي ده. وفي الوقت ده بيدخل المساعد بتاعه وبيقول له سيد لي وصلتنا مهمة من النقابات الكبيرة. فبيرد لي جينمو يقول له مهمات ليه دلوقتي؟ وبيقول للمساعد هما بيقولوا عايزين يجندوا فقدت شعري، وكمان قالوا انهم رايحين يبلغوا النقابات العليا ويطلبوا منك توقف خطتك. فبيتعصب ليه جينمو جدا وبيشيل المساعد بتاعه وبيزعق فيه وبيقول له ليه؟ هما شايفينه مين ده مجرد غبي. وتقريبا كده كل النقابات عايزه تجند فقدت شعري ما عدا نقابه الكسوف ونقابه داسونجا. وبيكون فقدت شعري هو الفائز في النهائيات من المجموعه A. وبعد ما بيفوز بيقول يا اميره ارجوك اقبلي مشاعري. فبيضحك عليه الناس وبيقولوا فوز في المباراة بس وبعدين اعترف لها بحبك. وبيقول هيون لنفسه ده اكيد مجنون، هو ازاي فاكرني بنت؟ ده مجرد اسم مستعار، بس دي حاجة كويسة ان جنسي مجهول لحد دلوقتي. وبيقول كيلدرز ودلوقتي هنبدأ المباراة الخامسة للمجموعة B، والمنافسين هم شخص أول مرة نشوفه معانا ودي جولته الأولى وهو العين الشريرة. وبيسخر منه الناس وبيقولوا انت فاكر انك هتفوز بعين واحدة؟ انت هتموت. فبيقول هيون لنفسه انا سمعتي وحشة جدا كده ليه؟ وبيقول الكيلدرز ومنافسه هو الضابط المنظم للطابق السادس التابع لنقابة سان جون وهو هيوك. فلما بيشوفه هيون بيقول لنفسه ده لحقني بسرعة جدا، بس أكيد هو أخد دعم كبير جدا من النقابات. وبيقول له هيوك ازيك؟ بس هيون مش بيرد وبيقول لنفسه
هو عارف صوتي ولو اتكلمت اكيد هيعرفني. وبيقول له هيوك انت ليه مش بترد؟ انا لو بصيت لك كويس هشوف ان انت الشخص اللي بدور عليه، ودلوقتي انا اكشف وشك الحقيقي اللي ورا القناع ده. وبتبدأ المباراة بينهم، وبيرمي هيون النرد، وبعدها بيستخدم السراب المتعدد، وبيستخدم السيف بتهور جدا. فبيقول هيوك لنفسه ده مجنون وانا لو مركزتش هيموتني. وبعدها بيعمل هيون حفرة بتشد رجل هيوك وبيجري عليه بالسيف، بس بيستخدم هيوك درع الدي، وفي ثواني بيلغي الدرع وبيخبطه برجله في وشه. فبيستخدم هيون الماء وبيجي في عين هيوك وبينحني على الأرض، وبيقول هيون كده كويس جدا ودلوقتي هخلص عليك. ولسه بيتحرك بيلاقي نفسه مقيد وحواليه خط الطاقة سي اللي بيقدر يتحكم في مستوى القوة وكمان الطاقة. وبيقول هيوك واخيرا مسكتك ودلوقتي جه دوري، وبيخبطه بالرجل في بطنه. فبيقع هيون على الارض وبيستخدم هيوك قنابل دخان كتيره بتملى المكان. وفي الوقت ده بيتوتر هيون جدا وبيطلب من كيلدرز مساعدته انه يشيل الدخان، بس مش بيلحق علشان هيوك بيقرب عليه وبيكتفه وبيشيل القناع. بس هيون بيفعل تشغيل الخوذه التلقائي وبيقول له هيوك أنا كنت عارف إن أنت يا غبي، أنا سعيد إني شفتك يا كيم. فبيحاول هيون يفلت منه وبيقول له وأنا مش سعيد إني شفتك، ابعد عني. وبيرمي له هيوك القناع وبيقول له أنا عندي أسئلة كتيرة ليك. بعد توجيهات الإدارة العليا اتأكدنا من كل الاستراتيجيات اللي بتنشرها الأميرة الجميلة، وكمان القسم التعليمي اللي كل الاستراتيجيات فيه صح. فبيرد هيون يقول له أيوة الأميرة الجميلة مختلفة عن النقابات الكبرى اللي زيكم. وبيقول له هيوك أنا مش متأكد أنت الأميرة ولا لأ، بس اللي متأكد منه إنها عندها فريق بيساعدها ويقدم لها المعلومات. فبيرد هيون يقول له أيوة لي جين وهو اللي قال لي على الطابق ال13، بس أنت عملت كل ده علشان تسألني السؤال ده. وبيقول له هيوك كل ما بدور على معلومات كل ما شكوكي بتزيد أكتر، وفي المستقبل هنعرف إن بقية الاستراتيجيات اللي هتنشرها صح ولا لأ، ولو صح وقتها هساعدك أنا كمان بالرغم من إني معرفش هدف فريقك. فبيرد هيون يقول له احنا ما عندناش هدف، عايزين بس نساعد الناس علشان يبقوا صيادين من مستوى عالي. وبيقول له هيوك دي حاجة عظيمة، انا اسف ليكم، انا الوحيد اللي بدور عليك دلوقتي، علشان كده حاول تتكيف معايا علشان نخلص القتال ده. فبيرد هيون ويقول له ودي مش تعتبر خيانة للنقابة؟ وبيقول له هيوك لا انا ما انضمتش للنقابة علشان اكبرها، انا هدفي كان غير كده وهو كرهي للوحوش وكنت عايز ابقى اقوى. فبيرد هيون يقول له أنا فرحان إنك كنت صريح معايا ودلوقتي كفاية كلام وخلينا نقرر من الفائز. وبيقول له هيوك يلا أنا خسرت في الطبق السادس بس المرة دي مختلفة. فبيمسك هيون من رقبته وبيعمل حفرة اف، وبعدها بيستخدم قنبلة نارية وبيقول له دي الطريقة الوحيدة علشان أهزمك. تفتكروا مين اللي هيكون المنافس لهيون؟ وهل فعلا هو اللي هيفوز؟ وليه جينمو هيقدر يقبض على فقدت شعري ولا لأ؟ كل ده واكتر هنعرفه في الجزء اللي جاي. فياريت بقى يا صاحبي تشترك في القناة وتفعل الجرس وتديني اللايك والكومنت الحلو اللي زيك. بس كده اشوفك على خير ويلا نقول سلام.